أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، رجعنا لكم فقرة جديدة من برنامج روشيتا. تابعونا بعد الفاصل مع إفروسبان. إفروسبان دواء سحري مكمل غذائي لعلاج الكحة لدى الأطفال والكبار. تابعونا بعد الفاصل على قناة شمس العالم الذهبية في برنامج روشيتا. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا. النهاردة مشكلة السعال اللي بنتاولها وبنطرح يعني في الأسواق أدوية كتيرة جدا، في منها فعال وفي منها يعني متميز أكثر فعالية وفي منها بطيء. النهاردة معانا إفروسبان من مجموعة الأدوية أو الشرب المتميزة جدا اللي بتكون في نفس الوقت مكمل غذائي أثناء علاج السعال أو الكحة لدى الأطفال أو الكبار. إفروسبان ده آمن جدا ومتميز جدا بعلاج يعني سريع وفعال لدى الأطفال والكبار. بيعالج الكحة وكمان بيعالج السعال الشبه جاف. إفروسبان يعني خاصيته ان هو متميز كمان ان في إفروسبان ان هو مكمل غذائي اثناء العلاج بالكحه. احيانا لما بروح اكشف عن الطبيب بيكتب لي إفروسبان مع بعض المضادات الحيويه اللي بتنهي على الالتهابات الرئويه والكحه بوجه عام. النهارده معانا إفروسبان متميز جدا وامن جدا لدى الاطفال والكبار، ممكن اقل من سنتين لحد 70-80 سنه، ربنا يديهم العمر. النهارده بنقول إفروسبان امن وفعال يعني ورخيص في ان واحد، وكمان هو بيجدع الكحه وكمان مكمل غذائي، لان العيل لما بيكون مرهق اثناء تعاطيه بعض الادويه او اثناء يعني بيكون في انتكاسه بيكون إفروسبان متميز جدا، بيعمل على ترطيب الجسم بتاع الانسان، وكمان هو متميز جدا. يبقى على قناه شمس العالم الذهبيه بنقول لك هديه ذهبيه إفروسبان للصغار والكبار. تحياتنا، تابعونا باستمرار على قناه شمس العالم الذهبيه. كل جديد ضمن سلسله ثقف نفسك، اعرف معلومه عن كل شيء افضل ما تعرف كل شيء عن معلومه. تحياتنا مع قناه شمس العالم الذهبيه.